الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. احنا هنتكلم النهاردة عن عبادة عظيمة وعبادة جليلة جدا، وهي من العهود والمواثيق التي أخذها الله سبحانه وتعالى على عباده المسلمين أن يقوموا بها. هنتكلم عن الإصلاح بين الناس، وهم بيسموها كده أهل العلم إصلاح ذات البين. الإصلاح حاجة ضد الإفساد، وربنا سبحانه وتعالى نهانا عن كل صور الفساد والإفساد. كلمة إصلاح ذات البين، البين ده كلمة في اللغة العربية لها معنيين، يعني من المعاني المتضادة. البين بمعنى الفراق والفرقة، المعنى الثاني بمعنى الوصل، والمعنيين من الألفاظ المتضادة. لكن المقصود بإصلاح ذات البين إن أنا أسعى في إزالة الفرقة بين الناس، أسعى في إزالة أسباب الخصام بين الناس، أسعى في نشر التحابب والتآلف والمودة بين الناس. وده زي ما قلت عهد ربنا سبحانه وتعالى أخذه على المسلمين. وشوف ربنا سبحانه وتعالى في آيات كثيرة إزاي يأمرنا بالإصلاح بين الناس. أنا النهاردة الحقيقة مش بكلم الأطراف اللي هي متخاصمة، يعني مش بكلم الاتنين اللي بينهم مشكلة، مش بكلم الاتنين اللي بينهم خلاف، لا، أنا بكلم الناس اللي في محيط حياتهم، اللي عندهم القدرة على الإصلاح بينهم، اللي عندهم القدرة إن هم يرجعوا المية لمجاريها زي ما احنا بنقول. وأوامر ربنا سبحانه وتعالى في هذا الأمر يعني ترددت كثيرا، تكررت كثيرا في كتاب الله سبحانه وتعالى. من ذلك قول الله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم. ده أمر من ربنا سبحانه وتعالى لعباده. وكمان ربنا سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم وهو بيبين لنا ان احنا ممكن نتكلم كلام كتير وما فيش من وراه طائل وما فيش من وراه فائدة. فيقول لنا ايه؟ لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس. دي الحاجات بقى اللي فيها خير، دي الحاجات اللي فيها أجر، دي الحاجات اللي ربنا سبحانه وتعالى بيحبها منك. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن أهم الأمور اللي الناس تسعى فيها للإصلاح إصلاح الخلاف اللي بين الزوجين. ويمكن ربنا سبحانه وتعالى خصص لها آيات خاصة بالقضية دي. أيوة، بنتكلم عن الإصلاح عموما، عن الإصلاح بين اتنين أصحاب حصل بينهم مشكلة، بين الإصلاح بين الأهل، أب وابنه، بنته ووالدتها، حد في محيط الأسرة، أي اتنين في بينهم خلاف وتقدر أنت تزيل الخلاف ده أجر كبير وعظيم. من أهم الأمور اللي ينبغي للإنسان أنه يكون حريص على إزالة الخلاف فيها، الخلاف بين أي اتنين متزوجين إذا كان قادر على كده وطلب منه كده. فشوف ربنا سبحانه وتعالى يقول لنا: وإن خفتم شقاق بينهما، يعني بين الزوجين، فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا. وكمان يقول لنا ربنا سبحانه وتعالى: وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير. ده كلام ربنا سبحانه وتعالى. شوف من جمال هذه العبادة وروعة هذه العبادة، وإن ربنا عفوا، وإن ربنا سبحانه وتعالى بيحببنا فيها، إن ربنا سبحانه وتعالى يتولى الأمر ده، أمر الإصلاح بين الناس، ربنا سبحانه وتعالى يقوم به بنفسه. هقول لك على موقفين، موقف في الدنيا وموقف في الآخرة. يعني ممكن تكون أنت، ناس كتيرة ما تعرفش إن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم طلق السيدة حفصة. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم يعني غضب من السيدة حفصة في موقف ما فطلقها. مين بقى تولى الإصلاح بينهم؟
ربنا سبحانه وتعالى. ربنا سبحانه وتعالى أنزل سيدنا جبريل عليه السلام إلى النبي صلى الله عليه وسلم، وأمره أن يراجع السيدة حفصة، أمره أن يردها مرة أخرى، وقال له: إنها صوامة قوامة وهي زوجتك في الجنة. فشوف هذا الخلاف اللي حدث بين سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وبين السيدة حفصة، ربنا سبحانه وتعالى مرضيش بيه، وأمر سيدنا جبريل أن هو ينزل بهذه الرسالة ليصلح بينهما. ورد النبي صلى الله عليه وسلم السيدة حفصة إلى عصمته مرة أخرى. الموقف اللي في الآخرة، الحديث بتاع سيدنا أنس لما بيقول لنا: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فضحك حتى بدت ثناياه، فسأله سيدنا عمر قال: يا رسول الله ما الذي يضحكك؟ فقال سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم: أضحك لرجلين من أمتي جثيا على ركبتيهما أمام رب العزة تبارك وتعالى يوم القيامة، يقول أحدهما: يا رب خذ لي مظلمتي من أخي، فيقول له ربنا سبحانه وتعالى: كيف تفعل بأخيك وقد فنيت حسناته؟ فيقول: يا رب خذ من سيئاتي وضع على سيئاته. ويبكي النبي صلى الله عليه وسلم ويقول: هذا يوم عظيم يحتاج الناس فيه إلى من يحمل عنهم أوزارهم. ثم يقول النبي صلى الله عليه وسلم: فيقول ربنا سبحانه وتعالى للمظلوم، لهذا العبد: عبدي ارفع رأسك وانظر. فينظر فيرى في الجنة ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، في قصور من ذهب وياقوت وفضة. فيقول العبد: يا رب لأي نبي هذا، أو لأي صديق هذا، أو لأي شهيد هذا؟ فيقول ربنا سبحانه وتعالى: إنه لمن يدفع الثمن. فيقول العبد: يا رب ومن يدفع الثمن؟ فيقول له: أنت تملك الثمن بعفوك عن أخيك. فيقول ربنا سبحانه وتعالى: فيقول العبد: يا رب لقد عفوت عنه. فيقول له ربنا سبحانه وتعالى: خذ بيد أخيك وادخل الجنة. فشوف، لأن هذه العبادة حاجة عظيمة جدا، حاجة كبيرة جدا. ربنا سبحانه وتعالى تولى الإصلاح بين عباده بنفسه في يوم القيامة. في ختام الحديث يقول لنا سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم: فاتقوا الله وأصلحوا بين المتخاصمين فإن الله عز وجل يصلح بين عباده يوم القيامة. وكمان سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، وهو يعني أعظم الخلق وسيد الخلق وأشرف الخلق، كان يقوم بالإصلاح بين الناس بنفسه. وهقول لحضراتكم موقف واحد، كلنا عارف الموقف اللي سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم فيه تأخر فيه عن الصلاة، وصلى مين؟ صلى أبو بكر رضي الله عنه بالناس. سيدنا أبو بكر تقدم للصلاة، فلما حضر النبي صلى الله عليه وسلم وحصل كده يعني في بعض الحركة، ففهم سيدنا أبو بكر إن سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم وصل، فحب يرجع عن الإمامة، وسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم أشار إليه أن أكمل، فحمد الله ثم رجع وترك الإمامة لسيدنا النبي صلى الله عليه وسلم. إيه بقى كان سبب تأخير سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم عن الصلاة في اليوم ده؟ الرواية الحديث يعني يقول لك كان في خلاف بين أناس من بني عمرو بن عوف، فذهب إليهم النبي صلى الله عليه وسلم ومعه جماعة من أصحابه ليصلح بينهم، فجاء وقت الصلاة وتأخر النبي صلى الله عليه وسلم، وكان ذلك هو سبب أن يتقدم سيدنا أبو بكر إلى الصلاة قبل حضور النبي صلى الله عليه وسلم. الشاهد أن سبب تأخير النبي صلى الله عليه وسلم في التوقيت ده أن هو كان بيصلح بين الناس. ده عبادة عظيمة، عبادة جليلة، وربنا سبحانه وتعالى يعني يوفق الإنسان اللي عنده قدرة وعنده يعني طاقة أن هو يصلح بين الناس، أن هو يقوم بها، لأنها يعني فضل عظيم ربنا سبحانه وتعالى يختص به من يشاء من عباده. كان سيدنا الفضيل بن عياض يقول إيه: إذا أتاك الرجل يشكو إليك رجلا، يعني لو واحد جاي يقول لك على واحد حصل كذا وعمل معايا كذا وكذا، اصلح بينهم، قل له: يا أخي اعفو عنه فإن العفو
أقرب للتقوى. فإن قال لك قلبي لا يحتمل ذلك، أنا مش قادر أسامحه، مش قادر أعفو عنه، وأنا هاخد حقي، في باب أوسع من إنك ترد السيئة بالسيئة. قال له باب العفو، فارجع إلى العفو فإنه أوسع، فإن من عفا وأصلح فأجره على الله. وبعدين قال له كلمة جميلة جدا، قال له صاحب العفو ينام الليل على فراشه، وصاحب الانتصار يقلب الأمور. صاحب العفو ينام الليل على فراشه، وصاحب الانتصار يقلب الأمور. يعني الراجل اللي بيسامح وبيعفو ينام بالليل وهو مرتاح، لكن اللي عايز ينتقم واللي عايز يرد السيئة بالسيئة عمال يفكر ويدبر ويخطط، وده كله شيء يشغل القلب ويهلك النفس ويهلك الصحة ويتعب الروح. هكتفي بهذا القدر، لكن لازم نعرف في الختام إن أهل العلم قالوا لنا إن إصلاح ذات البين، يعني الإصلاح بين الناس، أفضل من نافلة الصيام، ودي صدقة على كل إنسان مننا. سيدنا النبي بيقول لنا كل سلامة من الناس عليه صدقة، يعني المفاصل وأعضائك عليك على كل مفصل من المفاصل صدقة، في كل يوم تطلع فيه الشمس تعدل بين الاثنين صدقة، وتعين الرجل على دابته صدقة، أو ترفع عليه متاعه صدقة. يعني لو واحد شايل شنطة كده وانت ساعدته بس في انه بيشيلها، أو ساعدته في الحمل بتاعه والحاجة اللي معاه، دي صدقة. والكلمة الطيبة صدقة، وبكل خطوة تمشيها إلى الصلاة صدقة، وتميط الأذى عن الطريق صدقة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يستخدمنا وأن يستعملنا فيما يرضيه، وأسأله سبحانه وتعالى أن يصلح ذات بيننا. خالص تحياتي لحضراتكم، وسلام عليكم.